المياه تاعهم. عندنا 271 حاله اتصال، يعني يا باهم ولا امهم مرضى ولا واحد من العائلة. فيما يخص المعلمين ولا الاساتذة، عندنا 43 استاذ ولا معلم في حاله اتصال. عندنا 4 حالات مؤكدة تلاميذ، ما زادتش في الشمال، رانا نتبعوا فيها بالتدقيق، ما زادتش. ولكن في وسط الاساتذة سجلنا 2 حالات فوق الحالات اللي كانوا عندنا، وهذه الحالة واحدة في الصافي وحاله واحدة في مؤسسة احمد الودياش. هذه هي بصفة مختصره. داروا 116 تحقيق وبائي. هادو 116 تحقيق وبائي تم حجر 128 عائلة. 128 عائلة بما يعادل حوالي 466 شخص. هذه الحالة الوبائيه. فيما يخص الحالة الوبائيه في الوسط المدرسي اليوم عندنا تلاميذ. الحجر المنزلي لازم نحترموه، c'est-à-dire حنا كي نقولوا باللي عندك مده 10 ايام تقعد في الدار، il faut limiter le contact. علاه نديروا هذا الحجر المنزلي؟ l'intérêt تاعه pour cerner، باش نحصروا هذاك الوباء، الفيروس ما يتنقلش من جار الى جار ولا زميل الى زميل. Donc il faut respecter هذيك la durée باش ما ننقلوش العدوى للاشخاص، c'est-à-dire الاشخاص الاخرين. في فترة الحجر، c'est-à-dire واحد راه confiné، الا بانوا فيه الاعراض faut pas paniquer، يروح يدير la consultation تاعه le plus normal possible، à condition يكون داير la bavette تاعه. هذه هي زعما، il faut pas، c'est-à-dire وكاين للاسف كاين ثاني كيقول لك هذا بالك غير une grippe، c'est-à-dire il faut pas، ماشي حنا نديرو تشخيص. كاين اللي يدو traitement، c'est-à-dire كاين اللي يدي Zithromax à tort et à travers، كاين اللي يدي Augmentin، كاين اللي يدي، non, il faut pas، و les tisanes صح on n'est pas contre، بصح كاين surtout الكبار، c'est-à-dire il faut pas ما نديروش التشخيص حنا من عندنا، يقول لك لا باغي غير يجرجروه، لا، non, pas du tout. Donc الاجراءات الوقائية مهمة جدا، الحجر المنزلي مهم جدا، surtout للاشخاص، surtout حنا نخافوا اللي عندهم par exemple un père ولا، c'est-à-dire شخص يكون مصاب يكون عنده ولاده يقروا. Donc هنا كاين اللي يقول لك لا باش ما نخسر لهمش القراية تاعهم ولا ما نروطارديهمش، non. Donc هذا اجراء غير صحيح ويسبب c'est-à-dire في نقل العدوى. D'ailleurs les cas تاع الاطفال généralement اللي تلقاوهم positifs، parce que مين جابوها من عند les parents. Donc حنا نخافوا باش ما نكونتامينوش، c'est-à-dire الاشخاص اللي معانا. Troisièmement, كما قلنا il faut aller consulter et la durée de confinement جات تعليمه وزارية c'est 10 ايام، c'est-à-dire donc 10 jours. Il faut pas يقول لك لا راني مريض، parce que des fois هذا ال problème راه عندنا كي يجو pour le déconfinement، c'est-à-dire بصح يزاول الحياة العادية تاعه، يروح المدرسة ولا يروح يخدم ولا هذا، يقول لك لا مانيش راني عيان، ما يروحوش. Donc non, il faut pas، c'est-à-dire كي نقولوا ولا par exemple يقول لك لا كنت كاين مصاب معايا في الخدمة كنت معاه، وغير pour lui donner un confinement alors que ما يحتاجش. Donc كاين اجراءات الغالب، il faut un sujet اللي شاكين فيه يخرج confinement pendant 10 jours. الهدف من le confinement ماشي غير هكا، هذه ماشي عطله، c'est-à-dire كاين اللي par exemple تنتلقاهم خرجوا وهذا. Donc non, il faut respecter هذاك le confinement. الهدف منه le confinement نعاودو نهضروا عليه، الحجر المنزلي c'est pour cerner le problème، c'est-à-dire le virus ما يتنقلش لمنطقه اخرى. كاين حاجة واحدة اخرى، par exemple كاين اشخاص كانوا في المستشفى وخرجوا، donc كيف يخرجوا الناس تجي ترقب عليهم، donc c'est pas le moment تاع وقت الزيارة. Donc il faut éviter، خلوا له هذيك الفترة تاع هذه الزيارات الغير مبررة. كاين par téléphone، il faut éviter le contact، هذه هي. Moi, j'aurais aimé que vous précisiez, Oui. c'est-à-dire la localisation تاع les cas de Covid-19, c'est surtout في بالنسبة للدائره تاعنا. الدائرة تاعنا. Donc راها un peu quartier، par exemple نقولوا حي الزيتون ولا هذا، لكن للاسف دروك رانا نتلقاوها partout، راها منتشرة، c'est-à-dire كاع رانا touchés. ماشي نقول لا ما نروحش البركة parce que بركة فيها les cas alors que مدينة جديدة ما كاش، non. درك الوباء راه منتشر، il faut admettre. حواجز حنا بيناتهم comme si tellement يتعارفوا، يتناساو هذاك الاخر. Donc كي يجي عندهم un cas positif تصرا la panique. Donc il faut pas paniquer. Donc normalement الاجراءات الوقائية il faut، c'est-à-dire خص نديروها، خص نابليكوها لتفادي اي عدوى ولا تفادي، c'est-à-dire نشر العدوى للاولياء تاعنا ولا c'est-à-dire الفئات الهشه اللي تقدر تضرهم. Donc التباعد الاجتماعي مهم جدا، الكمامة il faut la mettre، ما نهودوهاش تحت. غير récemment كنا نديرو في تحقيق وبائي، قلت له وراها الكمامة تاعك. هذا c'est-à-dire معانا، c'est-à-dire un cadre في مديرية منا، قال لي قلعتها باش نسلم على صاحبي. donc هنا c'est malheureux. donc الكمامة نديروها، c'est pas le moment تاع السلام ولا المصافحة ولا، ça y est on a dépassé هذيك الاخرى. deuxièmement بالنسبة ل لهذه التوضيحات، vraiment la situation un peu inquiétante. نقول كلمة للدكتور حسيني وهي مشكورة. يعطيكم الصحه، شكرا على الدعوه. donc بالفعل الحالة الوبائيه toujours راها مرتفعة بدليل الاحصائيات اللي راها مدهم دكتور عفيفي. donc كاضافه بالنسبة للحالات اللي عدد الحالات اللي ذكرهم، donc حالات، c'est-à-dire الاعداد، c'est-à-dire تاع les cas اللي راهم hospitalisés et cetera، donc هي حالات تاع les cas hospitalisés، معناتها c'est-à-dire كاين des cas qui ne sont pas hospitalisés، ils se traitent à domicile، c'est-à-dire كاين اللي راهم يتعالجوا في المنزل. donc الحالات اللي ذكرهم، الاعداد، c'est-à-dire بالنسبة لبني صاف، حمام بوحجر et cetera، donc اللي الحالة تاعهم تستدعي الاستشفاء، c'est-à-dire الحالات الحرجه، c'est-à-dire نسبه الاصابة تاعهم، même le scanner، اللي كاين حالات راها معانا في وسط المجتمع تاعنا، elle se traite في الدار وللاسف تسيركولي، c'est-à-dire في الوسط، c'est-à-dire في المجتمع. donc هنا كاين un risque de contamination. donc كاين اشخاص راهم مرضى و c'est même scanner et cetera، بصح راهم يسيركولو ما بيناتنا. donc هنا هو الخطر يكون كبير. علاش il faut هذه كي نهضروا على العملية التحسيسيه ولا ارتداء، c'est-à-dire الكمامه، التباعد الاجتماعي et cetera، c'est très important surtout في les établissements scolaires parce que وسط مغلق، parce que une fois يجي un cas ولا هذا، donc حنا نخافوا من العدوى. deuxièmement في الادارات parce que on a eu، c'est-à-dire درنا تحقيقات.